إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في. هنعرف من الناقد الرياضي الكبير الأستاذ أبو المعاطي زكي. أستاذ أبو المعاطي أهلا بيك. اهلا بيك يا استاذ رامي وبالكابتن ادم الصلحدار، نجم من الزمن الجميل للنادي الاسماعيلي اللي قدموا كرة جميلة، فازوا الدوري ووصلوا نهائي افريقيا وحاجه مشرفه جدا. ربنا يخليك يا استاذ معاطي، وانا سعيد بوجودك معانا النهارده. يعني هذه النجوم المحترمه اللي بتعد نماذج مشرفه للكره المصريه بصفه عامه، مش كره الدراويش بس. طبعا، وكان معانا كمان يعني كابتن اينو كمان اول امبارح، والنجوم الكبار دول لازم يكونوا موجودين. ده شيء جميل، ده شيء جميل، بدل ما نتنينا ورا نجمين بس. وخدت بالك ساعات لما بيقعدوا كتير على الهوا بيهيسوا، لكن الناس الجميله دي احنا بنكتشفهم وبنفكر الجمهور بيهم وبأدائهم وبأخلاقهم الراقية. لكن افتعال مثل هذه الازمات هي خيبه قويه لرئيس الزمالك بشكل يعني مباشر. يعني حضرتك بتحمل رئيس نادي الزمالك بشكل مباشر طبعا الامر؟ بحمله طبعا. احنا بتوع كوره، ما احناش بتوع جوافه. النهارده ماتش كان السبت، اجلته له الحد، بقى عنده يوم زياده. ماشي، ايه مشكلته؟ بيقول لك عشان الحادث اللي حصل لاخوه المسيحيين. يا راجل ده انت لعبت كوره وعندك 22 واحد ميت، ماتش الزمالك وانبي. يبقى انت جاي دلوقتي تقول لي مش عاوز تلعب عشان مش عارف ايه؟ لا لا لا. طيب بص، هو يشعر ان فريقه ضعيف، او ربما لم يتفق مع الشيوخ الاربعه اللي هو كان بيقول عليهم رايح يتفق معاهم في شبرخيط لازاله السحر الاسود اللي عامله شمهوري جوه نادي الزمالك. كله كلام فارغ يا رامي، وحاجه مسفه وحاجه فاقت الوصف، وبقت يعني مسممه الاجواء الرياضيه. طيب انا عايز اعرف من حضرتك، انت شايف ان اتحاد الكوره مش سبب من اسباب الازمه؟ لجنه المسابقات مش سبب من اسباب الازمه؟ خالص ازاي؟ خالص. اتحاد الكوره بصراحه اول مره يبقى راجل، يا ريته يكمل. بس خلي بالك من حاجه، انا لا اثق في كلام رئيس نادي الزمالك. ليه؟ في هذه الازمه كمان. يعني واحد، ليس من الاخلاق ان انا اكون بكلمك وانت بتسجل، ده واحد ولا ما اعرفش. اثنين، انك تكذب عليا وتقول ان انا قلت ان انا سرقوا الختم، ويطلع الراجل يعترف ان هو كل شيء تم باسمه بعلمه، وان هو والمجلس كانوا في عزاء حرم زوجة رئيس نادي بيلا الاستاذ حسن عبد الفتاح. خد واحدك. فبالتالي هنا ايه، سرقوا الختم ومش عارف عملوا وسووا. طيب ما انا عايز برضه احط نفسي، انا عايز احط نفسي مكان، عشان دلوقتي نادي الزمالك ملوش طرف، احط نفسي مكان نادي الزمالك دلوقتي. خلي بالك من حاجه، اتفضل. نادي الزمالك قيمه كبيره جدا، وجماهير محترمه جدا، وتعلم واقدرها واحترمها جدا جدا جدا. ماشي. وهي غاضبه من هذه السلوكيات، لان بالظبط ده بيشبه المباراه بتاعت القمه اللي كانت في برج العرب. مش هلعب والفريق قاعد مش عارف هيسافر ولا مش هيسافر، وفي الاخر بتنزل المره دي والفريق بيسافر. فكذا موقف بالشكل ده، فانت بتخرج اللعيبه عن تركيزها، بتخرج اللعيبه عن دورها. ولا دي اخلاق رياضيه، ولا تمثل الاخلاق الرياضيه باي شيء، ولا تمثل المنافسه الشريفه باي شيء. وده كله محاوله للتغطيه على فشله. يعني النهارده انت راجل فاشل في المسابقه، كل شويه عمال تكذب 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 تكذب. مكان الكذب ايه ده؟ ايه ده؟ ما ينفعش تبقى انت في الوسط الرياضي طول الوقت عمالين نكذب، طول الوقت عمالين نقول لا ده حصل، لا ده ايه يا عم؟ في لجنه بتدير المسابقه، خلص الكلام على كده. في اتحاد بيدير المسابقه، وبعدين الحل في كل ده يبقى في اتحاد محترفين، ان احنا نتعامل باحتراف المسابقه. يبقى في لجنه مع. طب ما هو الاتحاد مش محترف يا استاذ ابو المعاطي. ما هو لازم يعمل ده، ما هو لازم ولا في اي حاجه محترفه في الدوري المصري. ما هو لازم يحولوا لكده، ما ده برضه غلط في اتحاد الكوره. ما هو اذا ما ده اللي بيترك الحق بقى لاي نادي سين او صاد. انا معقول لحد النهارده الناس تقعد تتكلم عن ان الفريق بيخسر بالسحر؟ هل ده منطقي؟ لا. هل ده منطقي؟ ان انا كل شويه وبعدين اجي اقول للمترجم اقول له ما تترجملوش ليه ينسيوا؟ ايه ده؟ المفترض ان احنا نركز. انت كسبت اول موسم، لان كان في بص اول موسم بقى فيريرا جه بعد حادث الدفاع الجوي، تمام؟ وشاف الحاجه ووقع واشتغل ونجح، وهذا يحسب لرئيس الزمالك ومجلس الزمالك. ماشي؟ اعمل ده، انت ما بتعملوش ليه؟ ايه المعضله في دي؟ انت بتقول لي الفرق بتطلع لي شيكابالا يقول ان الفرقه ما كانتش بتتمرن بقالها شهر. امال كنت انتوا فين؟ كان فين المشرف على الكوره؟ كان فين اللعيبه؟ انت جاي تقول لي الفرقه كانتش بتتمرن بقالها شهر؟
وبعد ما يمشي تيجي ايه الشماعه؟ اختار لك شماعه تعلق عليها خيبتك. ما تقعدش كل شويه تقول لي كلام مش مفهوم. قول لي كلام واضح عشان الناس. بص يا استاذ رامي، انا هقول لك بقى، قرفنا بقى بصراحه. يعني احنا قرفنا من هذا التعامل اللي هو موجود في نادي كبير، فبالتالي يجب ان يكون في حوار راقي ومحترم. راقي ومحترم. مش كل الناس يا راجل. مجدي عبد الغني ما كانش يعرف حاجه عن الموضوع، ولا احمد مجاهد، ولا مكلمهم شخصيا يقول لك هخليهم يطلقوا مراتاتهم وهم حلفوا بالطلاق. لا حلفوا ولا حصل ولا متابعين، وكانوا زي ما بقول لك في كفر الشيخ في العزا بتاع زوجة الاستاذ حسن عبد الفتاح. اذا العزه ازاي مش هتروح؟ هو طيب محدش ليه حكى عن موضوع محمد ابراهيم في الجلسه بتاعت ايناسيو وكان حاضرها رئيس النادي. خلصوا كلام. رئيس النادي قال عاوز لو في حد في اللعيبه عايز يتكلم. رد محمد ابراهيم بالاسم حكم انه احد كباتن الفريق، طلب الكلمه. قال له يعني حاجه جايب لنا مدير فني محترم وصاحب تاريخ محترم واحنا لعيبه كويسه، اتمنى ان الراجل ده ياخد اختصاصات. قال له يعني ايه ياخد اختصاصات وانا بتدخل؟ قال له لا حضرتك ما ينفعش تطلع على الاعلام وكل شويه تقول ده ما لعبش ليه وده لعب ليه وده كذا، ولا تشتم لعيب وهو بيلعب عشان غلط غلطه وتظهر في التلفزيون، لان ده كله بينعكس علينا سلبا. ماشي. ليه بقى ان محمد ابراهيم قال كده وولعت الدنيا في قلب الاجتماع وانت بتكلم رئيس نادي الزمالك؟ قال له له كل الاحترام والتقدير رئيس نادي الزمالك، حضرتك قلت تتكلموا، فبنتكلم عشان مصلحه نادي الزمالك ومصلحه فرقه الزمالك، مش بنتكلم عشان مصلحه شخصيه. الراجل يعمل اللي يعمله من وجهه نظر فنيه، يلعبني، يقعدني، يغيرني، ما يلعبنيش خالص، لكن احنا عايزين نتعامل كفرقه كوره بصلاحيات واختصاصات مدير فني هو يعملها. لكن انت ما تحبطناش انك تطلع تهاجمنا لانك انت رئيس نادي الزمالك ورمز كبير فانا قصدي اقول ان النهارده اللعيبه نفسها بقت محبطه وبقت قرفانه، فبالتالي كل اللي بيحصل ده تمثيليه هزليه. طب ماشي، هو المقص اقل من المقاولين، اقل من الشرقيه، هو عارف انه مثلا ممكن يروح يخسر فمش عاوز يروح. طيب في النهايه حضرتك استاذ ابو المعاطي زكي تحمل نادي الزمالك هذه الازمه؟ لا احمل نادي رئيس نادي الزمالك، مجلس اداره الزمالك مسؤوليه هذه المهزله. لان الحوار بيكون من خلال تفاوض محترم وحوار محترم وخطابات رسميه محترمه بين الاطراف. ماشي. الامن طلب السبت عشان كذا، هو بيقول عشان الشركات الراعيه كان تمسك انه لعب السبت، كان مش عاوز يلعب اصلا. هو عاوز يلعب الثلاث، فعنده ماتش الاربع ما يلعبوش الاربع، ونقعد بقى نغير في الجدول فما نلاقيش مساحه فيبتدي الدوري، فده عندنا في جمهور النادي الاهلي يبقى باظ الدوري. لان وارد تحصل لك اي احداث في بلد كل يوم. انت شايف مثلا حدث زي الانفجارات ده ممكن يبقى في تاجيل لاسبوع، هتلعبوا فين؟ هتلعبوا امتى؟ او هترجع بعد كده تقول ان انا بلعب يوم ويوم. هو ذنبه ايه عامر حسين يتشتم ويتقال عليه اخوانجي وهو ملوش علاقه بالاخوان؟ ذنبه ايه سيد عبد الحفيظ يتشتم ويتقال عليه انه اخوانجي وهو ملوش علاقه بالاخوان؟ ايه ده؟ يعني احنا عايزين نبطل لغه الشتائم والبذاءه دي بقى. يعني المفترض الناس تتعامل باحترام، وفي نفس الوقت عيب على دوله وعلى برلمان. في الدكتور علاء عبد العالي يبقى الناس بتتشتم وتقدم بلاغات وهو ما يرفعش عنه الحصانه عشان يتحقق معاه. عيب ده ما ينفعش. ده ما ينفعش في بلد بتقول بنحترم القانون. ما ينفعش. اقول لك مفاجاه واقول لك سر واقول لك انفراد. احمد سليمان هو اللي مقدم بلاغات في مرتضى منصور عشان يروح يقدم مستندات، لكن هو النهارده ما بيروحش عند نائب البلاغات دي، عند النائب العام بقى لها اسبوعين. ماشي. لكن نطلع كل شويه يقول لك احمد سليمان حرام. طب هل ده اسلوب؟ هل ده منطق؟ هل دي اخلاق؟ هل رمي الناس بالباطل كده؟ واحد عميد شرطه راجل محترم في وزاره محترمه وبيقوم بدور محترم ورياضي محترم نقعد نقول عليه كده؟ هل عامر حسين يتشتم بكده؟ هل احمد مجاهد ومجدي عبد الغني كل شويه يا اللي عملته يا اللي عايزين نبطل اللهجه دي، لان خلاص الناس بقت قرفانه منها ورفضاها. فعيب انه يعمل. سيد عبد الحفيظ ده احنا بنتعامل معاه هو لعيب رمز للخلق الرياضي، وانت عارف يا رامي وسناء عارفه وكل كابتن ادهم عارف وكل الناس عارفه انه راجل محترم وبيخاف ربنا وبيعمل شغله بضمير وماسك منصب مدير كره. ده شوف من سنوات طويله جدا وهو سنه صغير كل شويه قاعد اشتم فيه عشان هو ما بيقدرش يرد. ايه ده؟ خلينا نشوف من فكره الشتائم والبذاءه. خلينا نشوف النهارده هنوصل لايه؟ ان هو يرفع الحصانه عنه عشان يتحقق معاه في البلاغات اللي بيقولها دي. ما ينفعش كل يوم كده، ما ينفعش كل يوم الشتايم دي.
انا بضطر اشكر حضرتك لانه باقي ربع ساعه على وضحت وجهه نظرك. استاذ ابو المعاطي زكي الناقد الرياضي الكبير، نورتنا في ملعب FM.